حققت أكتر من 20,000 دولار من البيت وأنا لسه طالب. أهلا يا أصدقائي، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. أنا محمود خالد ودي قناتي. لو لسه أول مرة تشوفني فمتنساش تعمل سبسكرايب. إيه سبسكرايب دي؟ اشتراك، يعني اشتراك، وتفعل الجرس عشان يوصلك أي حاجة أنا هعملها. زي ما قلت لكم أنا لسه متخرجتش، دخلت كلية هندسة وبعدين عمارة، بس ما اديتش للكلية أي اهتمام خالص. بعد تاني سنة ليا في الكلية بدأت أشتغل أونلاين على النت. يعني كان عندي مهارة بعرف أعملها وهي صناعة الفيديوهات. كنت بشتغل كفيديو إديتور لشركات والأشخاص من كل دول العالم. استغليت المهارة دي في إن أنا أشتغل بيها وأحقق منها فلوس. إزاي الموضوع بدأ معايا وإزاي حققت منه فلوس كده؟ يلا بينا نبدأ. أهلا بيكم مرة تانية. عارفين كده لما نبقى جروب قاعدين مع بعض وفجأة اتنين ياخدوا جنبي ويتكلموا في حاجة، بيبقى الفضول هيموتنا ونعرف هما بيتكلموا في ايه. هما ما شاركوناش الموضوع ده ليه؟ هنا اول فضول اتخلق جوايا لما اتنين كانوا بيتكلموا على جنب وسمعت طراطيف كلام منهم ان في شغل اونلاين، في عميل بيطلب منهم تعديلات وانهم بياخدوا فلوس على الكلام ده كله. جه في بالي ليه الشخص الاولاني ما كلمنيش انا كمان في الموضوع ده، واتخلق جوايا اسئله كتير. بس الموضوع اتقفل مؤقتا، وفاتت شهور وقابلت صهيب الدسوقي. كنا مع بعض سوا في تيم في نشاط طلابي، كنا ماسكين لجنه الميديا سوا. المهم ساعتها لما صهيب كان يجي يعرف نفسه لحد كان بيقول انه بيعمل تصميمات وانه موشن جرافيك ديزاينر، وكان بيزود كلمه فريلانسر. انا لما كنت اجي اعرف نفسي كنت اقول فيديو اديتور بس، او بعمل فيديوهات، او ابقى بمنتج. ما كنتش بزود كلمه فريلانسر. هنا انا جه في بالي، هو انا ليه مش فريلانسر؟ مش معنى هو مميز عني في ايه او عنده ايه يميزه اكتر مني؟ ما انا بعرف اعمل فيديوهات كويس جدا. المهم جه اول تحدي بيني وما بين نفسي ان انا لازم ازود الكلمه دي، ان انا لازم ابقى فريلانسر واشتغل اونلاين واكسب فلوس اونلاين. المهم ساعتها ما رحتش سالته اكتر عن الفريلانسنج، ولا قلت له انت ازاي بدات، ولا ازاي بتكسب، ولا ازاي بتسحب فلوسك، ولا الكلام ده كله. قررت ان انا هعرف الموضوع كله بنفسي ومن سكات. كانت البدايه ان انا اعرف عن الموضوع اكتر من سكات عن طريق جروب فريلانسر فور ارب، واللي يعتبر كنت بخشه شبه يوميا، اقرا كل البوستات والكومنتات اللي عليها، بوستات قديمه، اسئله الناس واجوبتهم. كنت متفرج بس، ما رحتش نزلت بوست سالتهم يعني ايه فريلانسنج او ازاي بتشتغلوا وازاي بتسحبوا فلوسكم والكلام ده كله. قعدت اقرا بنفسي لغايه ما كونت معلومات كتير جدا. المهم بعد ما عرفت معلومات كتير اونلاين، جت فرصه ان انا اسمع عن الموضوع اوفلاين. كان في فريق اسمه بوتش تيم عامل ايفنت بالتعاون مع هبه علام، كانت سفيره موقع ايلانس في الشرق الاوسط ساعتها. كانت بتاخد مقابل في انها تسوق الموقع بتاعهم في العالم العربي. انا مالي بتاخد مقابل ولا ما بتاخدش؟ مش مهم الحته دي. المهم في الايفنت ده سمعت اكتر واكدت على المعلومات اللي انا عارفها اوريدي، وشفت ناس حقيقيين بيحكوا تجربتهم وانهم ازاي بداوا يشتغلوا اونلاين ويكسبوا فلوس اونلاين. لو مش فاهم كلمه فريلانسر او فريلانسنج اللي انا قاعد بقول فيها من الصبح دي، حابب اقول لك ان جه الوقت اللي هتكلم عنها باستفاضه، ما تقلقش. الفريلانسر ده شخص عنده مهاره او حاجه بيعرف يعملها، وليكن مثلا تصميم، برمجه، كتابه مقالات، ترجمه، حاجات كتيره قوي ممكن الواحد يشتغل بيها اونلاين. بيجي حد بنسميه عميل او كلاينت، بيقول انا عاوز حد يعمل لي الشغلانه دي، وليكن مثلا تصميم فيديو معين، كتابه مقال، ترجمه مقاله معينه. هنا بيجي دور المواقع اللي بتوصل الاتنين ببعض بطريقتين. اول طريقه، واللي العميل بيروح ينزل بوست على الموقع بيقول انا عاوز حد يعمل لي خدمه معينه، وليكن مثلا ترجمه مقال، تصميم فيديو. اي حد هيعرف يعمل الحاجه دي هيروح يقدم على الشغلانه ويقول له انا هعرف اعمل لك اللي انت عاوزه دوت في وقت قد ايه وبسعر كذا، وبيوري له عينه سابقه من الاعمال اللي هو عملها عشان العميل يقتنع بيه. لما العميل بيشوف العروض المقدمه ليه ديت بيختار افضل عرض بالنسبه له، وبيبدا العميل يختار واحد بس يعمل له الشغلانه دي، او ممكن عميل يختار اتنين ولا حاجه عشان يضمن ان شغله هيتعمل مظبوط. الفريلانسر بياخد الشغلانه خلاص وبيعملها وبيسلمها للعميل وبياخد فلوسه من الموقع، لان العميل بيحط فلوسه في الموقع. اول ما انت بتكسب الشغلانه بيحطها، بيحفظها لك، اول ما بتخلص الشغلانه بيفرج لك عنها او بيديك فلوسك بتنزل لك في حسابك على الموقع. تاني طريقه، واللي الفريلانسر هو اللي بينزل بنفسه بوست او خدمه او حاجه بنسميها جيج، بيقول انا بعرف اعمل خدمه معينه. اي حد عاوز الخدمه دي بيروح يدور على كل الناس اللي بيقدموا الخدمه دي، يقعد يدور في بروفايلاتهم، بيشوف مين اقوى بروفايل، مين اكتر واحد هيعرف يعمله الخدمه زي ما هو عاوز بالظبط، وبيقوم رايح مشتري الخدمه ديت وبيقول له انا عاوز منك تعمل لي كذا في وقت قد كذا وهديك كذا. الفريلانسر بيوافق وبيخلصوا الشغلانه وبيستلم فلوسه برضه. المهم نرجع لمسار الاحداث. بعد ما قرات كتير وسمعت وشفت ازاي بيتعمل بروفايلات على المواقع دي، واللي بالمناسبه كتير جدا، للاسف ناس بتقتصر انها تجرب موقع واحد او اتنين، ولو معرفوش انهم يظبطوا بروفايلاتهم او يكسبوا اول شغلانه بيتقفلوا من الموضوع.
المواقع دي زي فريلانسر، ابورك، جورو، فايفر، توك توتال، بيبول براور، 99 ديزاين. والمواقع دي كلها بالانجليزي، العملاء اللي فيها معظمهم اجانب، واللغه الانجليزيه هي اللغه اللي بنتكلم فيها على المواقع. في مستقل وخمسات واي خدمه، ودي مواقع عربيه ومعظم العملاء او كل العملاء اللي عليهم عرب. المهم بدات اسجل في اكتر من موقع. بدات بموقع ايلانس واللي اندمج مع ابورك وبقى منصه واحده ابورك حاليا. ابورك ذات نفسه الاصلي عملت بروفايل عليه، اترفض حوالي 3 4 مرات، بس قعدت احاول واحاول لغايه ما اتقبل البروفايل وبقى عندي حساب عليه. عملت حساب على موقع فريلانسر برضه. الكلام ده كله كان بيحصل قبل فتره امتحانات. جه في بالي اول ما اخلص امتحانات وارجع طنطا، كليتي كانت في القاهره ساعتها هناك، قلت اول ما ارجع ان شاء الله هبدا اقدم على شغلانات. وبالفعل رجعت وبدات اقدم على شغلانات بعرف اعملها. لازم طبعا تكون بتعرف تعمل الشغلانه عشان تقدم عليها. كنت اقدم واوريهم اعمال سابقه ليا، وبالفعل بدات اكسب شغلانات. الفلوس تتحط في الموقع، اخلص الشغلانه اخد الفلوس من هنا. بالمناسبه اكتر شغل عملته وخلصته ما كانش من الاستوديو هنا ولا حاجه، كان من اوضه النوم في بيت اهلي. ودي ميزه من مميزات العمل الحر، انك بتشتغل من اي مكان يعجبك. اوضه النوم، على السرير، في الصاله، في الحمام، في المطبخ، في البلكونه، اي مكان. مش مضطر بقى تنزل مكان معين، تتعامل مع عمال في الصيف، تنزل موقع، مش الكلام ده كله مش موجود. المهم بقيت بشتغل ساعات وبريح ساعات في فتره الاجازه. اول ما كانت بتيجي الدراسه كنت بقول لنفسي وقف بقى شغل وركز مع الدراسه وروح كليتك والكلام ده. ولا كنت بروح الكليه ولا كنت بركز معاها ولا كنت بشتغل ساعتها. وكنت كل ما عاوز اقدم على شغلانه كنت اخش على المواقع واشوف الشغلانات اللي انا اعرف اعملها واقدم عليها واكسبها. مش عشان انا شاطر ولا عشان ذكي، عشان حاجتين. اول حاجه طبعا توفيق ربنا بيساعدني ان انا اكسب الشغلانه دي. تاني حاجه ان في بروفايل قوي بيساعدني ان انا اكسبها. العميل بيخش بيشوف البروفايل، واحد عامل شغلانات قبل كده، الناس مدياله فيدباك كويس، فبيختارني على طول ان انا اعمل له الشغلانه دي. هنا عاوز اقول انك ما توقفش عن ممارسه الحاجه اللي انت بتحبها او ممارسه هواياتك او انك تطور من نفسك خارج نطاق التعليم او الكليه. من الاخر كده ما توقفش حياتك العمليه وانك تشتغل على نفسك بسبب ان الدراسه ابتدأت. نرجع لموضوعنا بقى. هل انا فعلا حققت فلوس كويسه من شغلي اونلاين زي ما انا قلت في اول فيديو كده؟ وهل الموضوع يستحق ان احنا نديله من وقتنا ولا لا؟ الحقيقه يستاهل جدا جدا. شغل على الانترنت وانا لسه طالب اداني حريه كبيره في اختيار قراراتي، حياتي شكلها عامل ازاي، خلاني ابقى مستقل بنفسي في كل شيء حتى في المعيشه. ساعدني في ان انا اعيش حياتي بالطريقه اللي انا عاوزها انا، مش الطريقه الروتينيه اللي المفروض الكل يمشي فيها. لما جه في بالي ان انا اعمل فيديوهات قررت انفصل عن اهلي واجي الاستوديو دوت، اطور من جهازي، اشتري معدات صوت، معدات اضاءه، معدات تصوير. شغلي اونلاين اهلني ان انا اعمل كل ده بسهوله. تعالوا بقى اوريكم اثباتات عمليه من المواقع عن الفلوس اللي انا حققتها. زي ما انتم شايفين ان انا ما اكتفيتش بموقع واحد، لا انا جربت معظم المواقع وبالفعل اشتغلت عليها وعملت بروفايلات قويه تاهلني ان انا ابقى من اقوى المرشحين ان انا اكسب الشغلانه دي، وبالفعل بكسبها. فما تكتفيش انك تسجل في موقع واحد وتحط ايدك على خدك وتيأس وتقول مش هعرف اشتغل زي الناس اللي اشتغلت والكلام ده. لا، جرب معظم المواقع بالتوازي. انت ممكن يكون الحظ معاك في موقع معين انت ما جربتوش. ممكن انت تشتغل على جورو، غيرك يشتغل على ابورك، غيرك يشتغل على فريلانسر. كل واحد نصيبه بيكون مع موقع معين. طيب دلوقتي حد هيجي يقول لي عاوز اشتغل فريلانسر زيك يا عم انت. بص يا سيدي، قبل ما تيجي تقول لي عايز اشتغل فريلانسر لازم يكون عندك مهارة او حاجة انت بتعرف تعملها وشاطر فيها وعندك دليل انك عملت الحاجة دي قبل كده. المهارة دي ممكن تكون موجودة فيك اصلا ومش محتاج تتعلمها. زي مثلا واحد ربنا خلقه صوته فيه طبقات كتير، بيقدر يتحكم في صوته، مرة سعيد، مرة حزين، مرة خايف. ده يقدر يشتغل كمعلق صوتي، يسجل صوت للفيديوهات اللي محتاجة صوت يعني. مثال تاني، حد شاطر في الانجليزي بطبيعته بنتيجة ان اهله اهتموا انه يعلموه انجليزي وهو صغير، كان بيتفرج على افلام اجنبي وكان بيلقط كلمات كتير منها، فبالتالي لما يسمع او يقرأ او يشوف حاجة بالانجليزي هيفهمها بسرعة. ده ممكن يشتغل كمترجم او يكتب اللي بيسمعه لحد تاني. طب لو انت مش شاطر في حاجة وما عندكش مهارة معينة ومفيش حاجة بتعرف تعملها، فحب اقول لك اتعلم يا معلم. هتشوف ايه اكتر حاجة انت بتحبها او مايل ليها او عندك شغف ليها، او مثلا شفت حد بيشتغل شغلانة معينة وحابب تشتغل نفس الشغلانة، فانت هتروح لأهل الخبرة في المجال اللي جه على بالك دوت وتبدأ تسألهم اكتر عن المجال ده، تشوف هل هو ده المجال اللي انت حابب تكمل فيه، حابب تديله من وقتك وتتعلم وتطبق وتشتغل فيه ولا لا. وهنا ملحوظة صغيرة، مش شرط يكون المجال اللي هتتعلمه له علاقة بمجال دراستك، بس لو عرفت تربط ما بين الاتنين او تجمع ما بين مجال دراستك والحاجة اللي انت تتعلمها، فانت هتبقى برنس في دراستك وفي الحاجة اللي انت هتشتغل بيها. مثلا لو حد كليته لها علاقة بالانجليزي او المواد فيها بالانجليزي، زي مثلا ألسن، لغات وترجمة، تربية انجليزي، تجارة انجليزي،
فهنا الشخص ده ممكن يقوي نفسه في الانجليزي اكتر ويشتغل كمترجم. هيختار مثلا نوع ترجمة معين ويقوي نفسه فيه، فهنا هو قوى نفسه في الانجليزي بشكل عام وقوى نفسه في الترجمة اللي هو هيشتغل بيها، فهيبقى شاطر في الاتنين. او مثلا حد يكون في كلية فنية زي فنون جميلة او فنون تطبيقية ويقرر انه يتعلم الرسم الديجيتال او التصميم، فهنا هو هيبقى شاطر في كليته وشاطر في المجال اللي هو اختاره، التصميم والرسم الديجيتال. او مثلا تكون في هندسه او خريج هندسه وتشتغل في مجال صناعه الفيديوهات زي ما عملت انا وصهيب كده. طبعا زي ما انتم عارفين مجال صناعه الفيديوهات ملوش علاقه اطلاقا بهندسه ولا باقسام هندسه. وهنا نصيحه تانية، ما تدورش على اسهل حاجه ممكن تتعلمها او ايه اكتر حاجه مش هتاخد منك وقت وانت بتتعلمها، لا، شوف ايه المجالات اللي مفيش عدد كتير بيشتغل فيها او المجالات اللي بتاخد وقت عقبال ما تتعلمها وتبقى ملم بيها. مثلا ممكن حد يجي يقول لي انا بعرف اشتغل على الوورد وعلى الاكسل وبعرف اعمل باوربوينت، طب ما في كتير جدا بيعملوا الموضوع ده. برضو ما تسالش ايه اكتر شغلانه موجوده على المواقع عشان اروح اتعلمها، لا، كل الشغلانات موجوده. لو انت اتعلمت اي شغلانه هتخش تلاقي ليها شغلانات على المواقع. اهم حاجه انك تختار المجال اللي انت حابه وعندك ميول ليه، ده هيفرق معاك جدا قدام وانت شغال. لو قررت تستسهل وتشتغل شغلانه غيرك فاعرف ان في ناس كتير عملت كده ومجال المنافسه هيبقى عالي جدا. فدور على حاجه مش سهله كده اي حد يتعلمها، حاجه تقدر تظهر فيها دماغك انت، مواهبك انت. بعد ما تخلص تعلم هتلاقي الشغل موجود، هتقدم على شغلانات هتتقبل فيها ان شاء الله وتكسب خبره واقعيه وتبني بروفايلات قويه على المواقع. سواء بقى كنت لسه هتتعلم او حد جاهز عنده مهاره بيعرف يعملها، فدي للموضوع شويه صبر ووقت وتفكير، هتلاقي نتيجه تبسطك في الاخر. سامع حد دلوقتي بيقول لي يا عم انجز بقى، انا عندي مهاره وبعرف اعملها، هشتغل ازاي؟ هقول لك دلوقتي حالا اهو. بص يا سيدي، اول حاجه هتعملها هتخش تعمل حساب على اي موقع من المواقع اللي انا ذكرتها من شويه ديت. طبعا هسيب لكم روابط المواقع دي كلها في الوصف تحت. طبعا الحساب بيتكريت بسهوله جدا، بيتعمل يعني بسهوله جدا. الاهم بقى من عمل الحساب انك تظبط البروفايل بتاعك على الموقع، تحط معلومات حقيقيه عنك، تحط السكيلز اللي انت بتعرف تعملها، تحط امثله سابقه على الحاجات اللي انت بتعرف تعملها، عشان لما العميل يجي يخش يقرأ عنك يعرف عنك اكتر، يلاقي حاجه انت عاملها ريليتد باللي هو عاوزه. بعد ما بتظبط البروفايل بتاعك بتخش على صفحه الوظائف، بتشوف ايه اكتر شغلانه انت بتعرف تعملها او الشغلانات اللي انت فاهمها كويس جدا ومتاكد انك هتعرف تعملها. بتقدم على الشغلانه، بتقول للعميل انا هعرف اعمل الشغلانه اللي انت عاوزها ديت، عملت حاجه زي دي قبل كده، بتبعت له رابط فيه البورتفوليو بتاعك او معرض اعمالك. لو ما تعرفش يعني ايه بورتفوليو او معرض اعمال فهو حاجه زي دي. طبعا في اماكن كتير ممكن ترفع عليها شغلك زي بيهانس او دريبل. لو انت مثلا بتاع فيديوهات فانت ممكن ترفع على فيميو او يوتيوب. لو مثلا انت معلق صوتي ممكن ترفع على الساوند كلاود. لو انت بتشتغل في ملفات مثلا عاديه وورد اكسل ممكن تستخدم جوجل درايف او دروبوكس. بعد ما بتحط رابط اعمالك بتقول له ان انت هتخلص البروجكت ده في وقت قد ايه وعاوز كام. العميل بقى بيبدا يراجع العروض اللي جايه له، بيختار افضل عرض جاله وبيكلمه وبيتاكد ان هو فعلا هيقدر يعمل له الشغلانه وبيختاره وبيحط الفلوس على الموقع وانت بتبدا تشتغل. خلصت الشغلانه يا معلم هتاخد الفلوس والعميل يحط لك فيدباك على الموقع وانت كمان بتسيب له فيدباك على الموقع. دلوقتي هقول لكم شويه نصايح سريعه ومهمه جدا. خليكم اونلاين على المواقع وقت كتير، بدل ما تقعد تسكرول على الفيسبوك وانستجرام والكلام ده كله، لا، خليك اونلاين وقدم على الشغلانات. اول ما تنزل قدم على شغلانات كتير، بس اهم حاجه تكون بتعرف تعملها. عاوز اقول لكم ان كل ثانيه بينزل وظائف جديده على المواقع، فانت لو قدمت بسرعه كل ما كانت فرصتك للحصول على الشغلانه اكبر. في البدايه ممكن تحس بتعب بملل بزهق، بس اوعدك لو صبرت هتلاقي نتيجة وإن شاء الله هتتقبل في شغلانات والبروفايل بتاعك يكبر ويكبر وتبقى زيك زي اللي موجود في الموقع من زمان. لو انت وصلت للحظة دي من الفيديو فأنا متفائل بيك جدا الحقيقة. كونك ان انت صبرت على الكلام ده كله فانت ان شاء الله هتصبر لغاية ما تحقق اللي انت عاوزه. اعتقد كفاية كده الفيديو ده، معلش طولت عليكم بس فعلا الموضوع يستحق. نيجي بقى للمفاجأة اللي كله مستنيها. هختار 4 أشخاص، خليهم 6 10 اشخاص، هعلمهم ازاي يبداوا فريلانسنج، ازاي يعملوا حسابات على المواقع، ازاي يكسبوا اول شغلانه، هبقى بمثابه الدعم الفني ليهم. طيب هختار ال10 اشخاص دول ازاي؟ اول حاجه لازم يكون عندك مهاره معينه او في حاجه بتعرف تعملها وعندك شغل سابق بيدل انك بتعرف تعمل الشغلانه دي. تاني حاجه ان يكون عندك صبر وعندك وقت في يومك تقدر تدير المواقع والشغل اونلاين. تالت حاجه انك تكون حد طموح وعاوز تتغير للافضل. رابع حاجه انك تكون متابع جيد ليا، عامل سبسكرايب للقناه، مفعل الجرس، عامل لي فولو على انستا، ضيفني مثلا على الفيسبوك او عامل لي متابعه. لو انت بتنطبق عليك الشروط دي اعمل لايك على الفيديو ده وسيب لي كومنت، قول لي ايه المهاره اللي انت بتعرف تعملها، وعندك بورتفوليو معرض اعمال حاطط فيه شغل سابق ليك، او مش لازم بورتفوليو، عندك شغل سابق انت عامله قبل كده.
طبعا انا هشوف كل الكومنتات وهختار العشرة بنفسي. كمان لو انت حد ما عندكش مهارة لسه او حابب تتعلم حاجة معينة، قول لي في الكومنتات حابب تتعلم ايه، وانا اجيب لكم اقوى ناس في المجال ده يكلموكوا عنه، يقولوا لكم ازاي تبداوا في المجال ده والطريقة الصح عشان تتعلموا المجال ده. لو حد عنده سؤال عن اي حاجة، او لو حد ما فهمش جزئية معينة في الفيديو ده، يسيب لي في الكومنتات وانا هجاوبكم عليها ان شاء الله. بس انا كده خلصت. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اي حاجة انا عاملها. برضو لو حابين تعملوا فولو على الانستا، بنزل لك صور، كواليس، فيديوهات قصيرة، حاجات حلوة هتعجبكم يعني ان شاء الله. شكرا على المشاهدة، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.